السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. أنا لاباس الحمد لله. لأول مرة تزور قناتي نقول لك حبيبتي مرحبا بك، وإن شاء الله تستفادي من المحتوى تاعي وتستفادي من هاد la vidéo، parce que على بالي باللي دخلتي على جالو. ما تنساوش حبيباتي اللي اول مرة تزور قناتي ديري لي abonner و j'aime باش يوصل الفيديو لاكبر عدد من المشاهدين. اليوم حبيباتي جيت نحكي لكم على موضوع مهم بزاف، واللي هو كيفاش تفتحي قناة يوتيوب وتربحي منها حتى لو ما عندك حتى خبرة. كاين بزاف بنات حابين يخدموا من الدار بصح ما يعرفوش منين يبداو. اليوم نقول لك باللي اليوتيوب يقدر يبدل حياتك، بصح لازم تعرفي كيفاش تبداي. نوضي حبيبتي جيبي ورقة وستيلو وروحي كتبي معايا les étapes و démarrer وما تخافيش. اول حاجة البنات كيفاش تفتحي يوتيوب بكل بساطة. اول حاجة لازم يكون عندك جيميل و numéro تاعك اللي ما تبدليهش. تدخلي لتطبيق اليوتيوب يكون نظيف، تضغطي على صورتك ثم من بعد ديري انشاء القناة. تختاري اسم القناة، لازم يكون اسم يجذب الناس ويكون على المحتوى اللي رايحة ديريه، وتحطي صوره مليحة وتكتبي bio يعبر على المحتوى قناتك. ومبروك عليك القناة، دركا ولات عندك قناة. ثاني حاجة لازم من الاول تختاري من الموضوع وش هو المحتوى تاعك، امومه، طبخ، نصائح، دخلي حتى تحبي روتيناتك، تضغطي على كيما تحبي انت الحاجة اللي تساعدك. انشاء القناة المهم انه يكون موضوع واضح ويحتاجوه الناس، ويكون يجيب لك تسمى كيما نقولوها مشاهدات. القناة اللي راكي حابة. ثالث حاجة كيفاش تجيبي المشاهدات. شوفي حبيبتي هذا الامر لازم تركزي على ثلاث حوايج اللي هما العنوان، عنوان الفيديو اللي يكون يجذب الناس، الصورة المصغرة اللي تشد العين، والفيديو لازم يكون فيه فايده للمشاهد. وكنصيحه ما تستنيش النتيجة من اول فيديو، لازم تصبري وتنشري كل يوم، وكل يوم ولا يوم بعد يوم، انتيا ومقدورك كيما تحبي. رابع حاجة البنات باش تفعلي الربح لازم توصلي ل1000 مشترك و4000 ساعة مشاهده. تبان لكم بزاف بصح كي تكوني خدامه على قناتك وواقفه عليها صباح وعشية وما تغفليش، ماشي تحطي فيديو في الشهر وتقولي انا وش بيا وش بيها قناتي ما طلعتش وش بيها ما فهمتوا. وراح نشرح لكم الاسرار في فيديو قادم، واللي عندها اي سؤال يا البنات تخليه لي في les commentaires وانا رايحة نجاوبكم. اليوم نعطيكم لمحه عامة ومن بعد راح نروح نعلمكم بشوية بشوية ونشرح لكم كلش حبيباتي. من بعد حبيبتي بعد ما تحصلي على 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهده تقدري تفعلي الربح عن طريق جوجل ادسنس وتبداي تدخلي في الدراهم. هي البنات والله ما هي حاجة مستحيلة، تقدري بالمثابره تاعك والله تقدري. شوفي تقدري في شهر، في شهرين، في 3، في 4، انتي وخدمتك تقدري والله تقدري تخدمي على روحك وتدخلي دراهم كبار. خامسا يا البنات مهمة بزاف واللي هي طرق الربح. درك رايحة نعطي لك بعض الاسرار اللي قادرة تربحي ما تربحي بيهم عن طريق اليوتيوب، ماشي غير عن طريق الاعلانات. مثلا انت دركا ديري قناتك وتطلع قناتك ويوليو عندك متابعين حقيقيين يعرفوك انتيا ومتبعينك ويسناو فيديوهاتك، تقدري عن طريق هذيك قناتك تخدمي مثلا تبيعي، تكون عندك مثلا ماركة تاع كيما نقولوا ملابس، ولا تقدري تبيعي للناس، فهمتي؟ عن طريق المتابعين تاعك هذوك تقدري تخدمي مثلا ديري كش مشروع تاع صابون، les masques، فهمتيني؟ تسمى ما تستنيش الدخل غير من اليوتيوب، تقدري تستغليها في حوايج واحد اخرين. ديري مثلا les pubs للناس وتدخلي مصيرفه من اليوتيوب. اليوتيوب راهي باب كبيرة، ماشي غير فيديوهات وخلاص. انتي وقفازتك وانتي وشطارتك. ونصيحتي ليك ما كان حتى وحده نجحت من النهار الاول. لازم تخدمي على روحك باش توصلي، ودرجة درجه بربي ان شاء الله كاملة رايحين توصلوا. مالا حبيبتي انا دركا اني وصلت لنهاية هاد la vidéo. اللي عندها اي سؤال تحطه لي تحت في les commentaires، ورايحه درك في الفيديوهات الجايين رايحة ندير لكم كيفاه ديروا المونتاج، كيفاه les applications اللي تستخدموهم، واللي عندها اي سؤال رايح نجاوبها عليه. حبيباتي خليوا لي j'aime و commentaire، وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، وشكرا حبيباتي، نتلاقاو في فيديوهات اخرى. سلام.